باذن الله نجحتي في ال coaching اليوم وبعد لا لا لا, لا مازال ما سالت المقابله. نجحتي في ال coaching ومن دخل سجل وكان بيناتكم عناق بعد نهاية المباراه، شنو قلتي له؟ بالطبع فمحسن ياجور من احسن اللاعبين في المغرب اولا اخلاقيا، فهذا شرف كبير فنشتغل مع هاد اللاعب هذا اللي كان الحمد لله كما قلت ليه فولا رجع صغير لان في اللعب ديالو، فكنتمنى ان شاء الله كنتمنى يكمل ان شاء الله في المسيرة ديالو. واليوم كان في مستوى كبير ان شاء الله، فكنهنيه وكنتمنى ليه مسيره موفقة. فبالطبع فكنظن 23 لاعب، فالحمد لله على حساب la liste اللي عندي، فكنظن بانهم لاعبين اللي يقدر اي واحد يدخل في المقابلة. غير محسن ياجور ففي بداية المقابلة هو كي كما كيقولوا بالدارجة هو كيسخن، حيت لا حيت سخن مع اللاعبين اللي كانوا غيبداو المقابلة، لان عارف غادي يدخل محسن كما بغات تكون النتيجة. فالحمد لله انه توفق وكان في المستوى، وهذا هو l'essentiel. وان شاء الله نتمنى ان مع نيجيريا يكون احسن ان شاء الله. شنو قلت لهم عناقتي؟ اش غنقول لك، قلت ليه راه كنقول لك انت زرق وراه هادشي علاش سجلتي اصابه. محسن اليوم عريس الليلة ربما، لانه الهدف اللي حرر المغاربة، انا قلت لك يعني قلبي كان عامل pause وعملت له play، وكذلك المغاربة كاملين اللي كانوا يشاهدوا المباراة اليوم. صراحة بكل تجرد، هل هي بداية جديدة للمنتخب الوطني؟ فصراحة فكما قلت يعني كان يعني المستوى ديالنا يعني كيتحسن مباراة من بعد مباراة، فهذا ربما يعني ما كانش عندنا وقت كثير باش نعملوا فيما بيننا، فالان يعني انسجام بدا كيوقع، فان شاء الله كاينين اللاعبين في المستوى اللي ربما غادي يقولوا الكلمة ديالهم في المباريات الجاية ان شاء الله. فلما لا ان شاء الله نفرحوا الشعب المغربي صراحة اللي محتاج لهذه الفرحة هذه ان شاء الله. ما عندكش حزازيات مع السي بن عبيشه، جلوس على بنك البدلاء، دخول كاساسي، كل شيء يعني كل مكونات المنتخب الحاضرة اليوم في كيب تاون مؤهلة انها تدخل تلعب 90 دقيقة او حتى 10 دقائق او حتى 15 دقيقة. فمحسن ياجور ما عندوش مشكل مع حسن بن عبيشه، فاولا محسن ياجور كيحترم يعني بن عبيشه كلاعب، فلاعب كان لاعب كبير، وثانيا يحسن لي الشرف انني يعني لاعب تحت الظل ديال هذا المدرب هذا، فيعني كيعرف كيفاش يوضع الثقة في اللاعبين، والحمد لله قبل ما ندخل المباراة فيعني حمسني اكثر، والحمد لله كانت النتيجة، ونتمنى نحققوا نتيجة ان شاء الله مع هذا المدرب صراحة اللي صراحة كان لاعب كبير، ونتمنى ويعني ومدرب كبير ان شاء الله.